غنتلاقاو اليوم فيديو جديده في القناه ديالي. شفتوا ما قلت عليكم اليوم غنتلاقاو في لا فيديو اللي طلبتوا مني في انستغرام، هذه جات تحت الطلبات ديالكم اي بريباريت عليكم. دوكو اليوم غادي نهضروا على تركيا وشنو خاصكم تشوفوا وكيفاش داز السفر ديالي ومون ريسونتي وشنو هما لي تروك اللي تمشيو تشوفوا واللي خاصكم تعرفوا. غنديروا ان بيتي بيست اوف اون فيديو بلا بلا، غنعاود لكم شويه على السفر ديالي وغنحاول نعطيكم دي بيتيت زاستوس بور الناس اللي باغيين يسافروا. دونك نيزيتي با الا عارفين بلي شي واحد غيسافر بيانتو لاسطنبول ولا اول يمشي لديك البلاصه، نيزيتي با بارطاجي افيك لو هاد لا فيديو تقدر تفيدو باسكو انا غنعطي با مال داستوس. الوغ الا تبعتونا في انستغرام وسورتو في لاشين دو فلوغ غتكونوا شفتوا بلي مشينا لتركيا وبالضبط مشينا لاسطنبول اي سيتي نوتر بروميير فوا، اول مره نمشيو لاسطنبول. سيتي جينيال، شوف غنمشيو من الاخر بالتالي مي سيتي ان تروك دو ووف، سيتي فريمون سوبر سامبا. ما كنتش كنصورها كاع بحال هكذاك اي فرانشمون تنقول لكم من احسن البلايص حد الان اللي شفت. ما سافرتش هنايا بزاف، ما شفتش بزاف ديال البلدان، شفت اسبانيا فرنسا وكندا اي نقدر نقول لكم ما بين هاد الثلاثه هادو فيت البلايص او بيان سور دابا اسطنبول. مي فريمون ما بين كاع البلايص اللي شفت اسطنبول اللي ما ماركي باسكو سي اون فيل كي ا با مال ديستوار وعندها واحد الروح فريمون ديفيسيل ا اكسبليكي. مي جاتني ديك المدينه عندها واحد الروح. ان توكا انا جاتني اسطنبول واحد المدينه اللي ما يمكنش تملوا فيها واللي فيها بزاف ديال الحوايج اي سورتو كو تمشيو لها مره واحده محال واش غادي تكفي باش تشوفوا كلشي. حنايا اون يو لا شانس مشينا مع خالتي ديجا مشات دونك elle nous a préparé un bête de programme. درت لينا بروغرام شارجي دو شارجي باش نعسروا ديال بابا هذيك 10 ايام اللي مشينا فيها ونحاولوا نشوفوا ان ماكس دو تروك. داكشي اللي غادي نحاول نبارطاجي معكم في هاد لا فيديو باش حتى نتوما فاش تمشيو لاول مره ولا فريمون غتمشيو بو بروفيتي ان ماكسيموم يكون عندكم بحال ان جيد دو فواياج. اول حاجه حنا مشينا سان اجونس، مشينا غير بوحدنا، خدينا لي بيي دافيون مع لا رويال اير ماروك، خدينا لا لي روتور ب 4000 تقريبا 4000 درهم لا بيرسون، وخدينا اوتيل دوسو دوسي اولد سيتي. دونك لو دوسو دوسي اللي كاين قدام ايا صوفيا في الجهه ان بو الاولد في المدينه القديمه ديالهم. اي فرانشمون تري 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 بون شوا باسكو فاش كتجلسوا في المدينه القديمه كتشوفوا فريمون الحضاره ديالهم. بوغ اون بروميير فوا انا جو بونس من الاحسن تجلسوا في المدينه القديمه. دابخي الا مشيتو رجعتو تما ولا تقدروا بتات تجلسوا في شارع استقلال ولا مي ان توكا انايا جو كونساي بوغ اون بروميير فوا انكم تجلسوا في المدينه القديمه ديالهم باسكو vous avez tout à côté و vu que راكم جالسين تما vous profitez un max de داك كي نقول لكم داك التراث ديالهم وداك ليستوار ديالهم اي تو سي مانيفيك. الوغ اول حاجه انا غادي نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب شنو هما البلايص اللي خاصكم تشوفوا امبيراتيفمون تبداو بهم السيجور الى اول مره غادي تمشيو لاسطنبول. دونك اول بلاصه والبلاصه اللي فريمون انايا ال ما ماركي هي ايا صوفيا. احساسك غادي نبكي. عرفتوا واحد لينيرجي في شي شكل فهاد البلاصه. عرفتوا سي tu te sens tout petit, tu te sens tout petit, tu te sens tout petit. باش كتدخل بيت الله بحال هكا شكل فريم واحد الاحساس نبغي اي واحد يحس به فريمون سي مانيفيك. ايا صوفيا مشينا لها لو بروميير جور، بون وصلنا نعسنا ولو لوندومان دوكو فقنا وهي باش بدينا لي فاكونس ديالنا. هي اول بلاصه شفناها. اش نقول لكم انا بدا فاش دخلت لتما عينيا غرغرو تالمون سيتي ماجيك. كانت واحد انا جو سوي سونسيبل او زينيرجي وتما كانت واحد لينيرجي اش نقول لكم ما عمري ما حسيت هكذا. قال لي بابا انت الا مشيتي للحج ولا العمره ما عرفتش يوقع فيك. مي فريمون انايا فاش دخلت تما عينيا غرغرو وحسيت بواحد احساس رائع لا يوصف، فريمون لا يوصف. سيتي لا بلو بيل
mosquée que j'ai vue de ma vie et que j'ai vue ni à Istanbul. Je pense que Hagia Sophia c'est la plus belle. خير نقدر نقول لكم بلي تاني حاجه فريمون حمقاتني تما هي القصر ديال توب كابي. الوغ توب كابي ولا توب كابي هما كيقولوا لي توب كابي. هو القصر فين تصور حريم السلطان، هو تما فين كانوا عايشين ديك السلاله العثمانيه وداكشي. اي فرانشمون مانيفيك فاش كتدخلوا تما ايميرسيون توتال في التاريخ ديالهم. زعما اش نقول لكم سيتي ماجيك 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 زي ادوري. اون بليس دو سا كاين واحد الموزي ديال لار اسلاميك على الانتيريور كتشوفوا مثلا لا لومبرانت دو بيي ديال سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. كتشوفوا السيف ديالو، كتشوفوا السيف ديال الصحابه، كتشوفوا بزاف ديال لي تريك اللي عندهم علاقه بليستوار ديالنا حنايا كمسلمين. اي سي شنقول لكم فريمون لحمكم كيتبرج. اي ابار سا كاين القصر فين كانوا ساكنين العثمانيين، كاين الحريم فين كان داك الحريم ديال السلطان وداكشي. اي فرانشمون سي تري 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 امبرسيونون. راني دايره لكم ان ريل داير بور الناس اللي كيهمهم هذا السوجي هذا. في انستغرام ديالي غتلقاو اون ستوري على اون درت لكم فيها البيست اوف ديال داكشي اللي شفت افيك لي زادريس كنخليهم لكم ايبانغلي. هذه حاجه. ثاني حاجه كاينين بزاف ديال لي ريلز فين حاولت نلخص شي بلايص اللي هكايا زوينين وعجبوني غتلقاوهم تما. و ابار سا بور الناس كي فيل ريغاردي دي فلوغ دخلوا لاشين دو فلوغ ديالي انايا ومهدي غتلقاو دي فلوغ. ما درناش بزاف ديال لي فلوغ، ما درنا واحد 3 اللي فيهم ان بو البيست اوف ديال داكشي اللي شفنا زوين في اسطنبول. Donc à part Top Capi, كاين le Grand Bazar. Alors le Grand Bazar c'est un truc à faire pour الناس اللي يتفرجوا في البروتيكتور في نتفليكس. vous allez adorer parce que انا بديت فاش دخلت الجران بازار حسيت براسي بحال فشي فيلم. سيتي جينيال، سيتي فريمون جينيال. عرفتو تما بعدا واحد الشعوب متخلطه بيناتهم والرواج. ولكن جايز يفو فيغ تري اتونسيون باسكو تما الناس في البازار كيبغيو يقلبوكم. الا عرفوكم توريست مشيتو فيها فورسيمون غيعرفوكم توريست باسكو لا ماجوريتي ديالنا ما كيدوش في تركيا. دايوغ سولتوني باش كنا كندويو بلونجلي. كاينين شي بلايص اللي ما كانوش الناس يهضروا فيها بلونجلي، كانوا كيهضروا غير بالتركيه. مي زعما سلكنا راسنا بالحركات وداكشي وتعلمنا شي كلمات بحال غونايدن تشكر درم تشكرار نيكادار دي بتي تريك بحال هكا. عرفتو كنهضر بالتركيه وجاتني لا نوستالجي. والله ما كرهت دابا تهزني الطياره وتعدت تديني. اون بليس دو سا جو سي با جو فو لافي رماركي مي كاع لي يوتيوبرز و انفلونسوز في انستغرام دابا راهم في اسطنبول. جي با كومبري تو لو موند اي لابا كلشي تما. كاع مون في الانستغرام الى اسطنبول اكطويلمون. جو ني با كومبري ان توكا. دونك قلت لكم لو غران بازار سي افير. بزاف د الهميزات تقدروا ديروهم تما، بزاف ديال لي زاشا تقدروا تشريو النقره. راه درت لكم لا فيديو ديال كوا اشتي تما تقدروا تشريو الجلد النقره لي بيجو لي شال دو كاليتي وكاع داكشي نتوما مخزال تما. الوغ ابار سا شنو تقدروا تشوفوا تقسيم. الوغ حنايا النهار الاول درنا ايا صوفيا تبعناها الغران بازار. الغران بازار سا بوف لو طون ان تروك دو فو سورتو الا كنتو غتجلسو تشريو وتشطرو باسكو خصكم تشطرو. الوغ درنا ايا صوفيا غران بازار ودرنا ابري تقسيم بالليل. تقسيم ان فيت سي واحد لو كارتيي فيه واحد الشارع طويل عامر بلي ماغازان وديما فيه الهراج. الوغ جو نو كومبرون با مي داك الشارع اي وقيته مشيت ليه بوندون لا جورني كنلقاه مدكس. دوك الناس ما عندهم خدمه ما عندهم قرايه ما عندهم يسون اون فاكونس توت لاني. والهراج الموسيقى ناس ضحكه ناشطين فرحانين كيجيو يدويو معاك. عسو جي ادوري مي فريمون اللي بغا يمشي ينشط يمشي لتما. كاينين خلاص لي ماغازان لوكو تما. هاد لونسومبل هذا خديتو من تما. هادي خديتها من بارلون مود. دايوغ من تما درت مون بتي شوبينغ. كاينين دي ماغازان لوكو تري سامباتيك فريمون عندهم داكشي زوين. وتما في تقسيم كاينه لا غالاتا تاور. الوغ كاينه واحد لا طور كانت عندهم قديمه كتقدروا تطلعوا ليها حتى الفوق وكتشوفوا واحد سي دي مولاي منظر. ديروها بالليل. عرفتي بالليل سي مانيفيك. الليل سي مانيفيك. لا جورني بوف مي بالليل او ماي جاد. انا في الاول كنت كيقولوا لي سيري ديري غالاتا كنت كنقول وي بوف غنطلع نشوف منظر وغنعاود ننزل زعما سي غيان دو اوف. ولكن فاش طلعت ما بغيتش نعاود ننزل. سيتي مانيفيك. تما بعدا تاخذوا تصاور واعرين وعرفتوا غتطلعوا غادي ما تبغوش باقي تنزلوا تالمون سي مانيفيك و سي ريبوزون. واحد المنظر كيحمق. عندكم اوسي انا جا ان غران ريغري اللي ما مشيتش لا موسكي سليمان. عندهم واحد لا موسكي تما كاينه لا موسكي بلو. حنا مشينا لها مالوغوزمون كانوا سديناها بزاف د البلايص كانوا دايرين فيها لي طرافو. ولا موسكي سليمان حتى نهار مشينا كانت ساده. دونك جو سي با واش كانوا كيديروا دي طرافو او با مي ان توكا كاين عندهم واحد لا موسكي جيغانتيسك
جيغانتيسك معليه فواحد الصخره، معليه فريمون هكا، معليه وبالليل كيشعلوا فيها الضواو. انا كنشوفها قلبي كيبدا يفرفر وحق الله. سي مانيفيك اتو، سي امبرسيونون امبرسيونون. وفاش كطلعوا لديك غالاتا تاور كتشوفوها من الفوق، ولا لا امبرسيونون فريمون امبرسيونون. الحاجه اللي بغيتكم تمشيو تشوفوها هي ليل دي برانسيس، ولكن كاينين ثلاثه. نتوما سيروا لبويوكادا. الوغ بويوكادا هي لا بلو غراند، هي لا بلو بيل، هي لا بلو فيستيف. ما فيهاش غير الدجور، فيها دي بتي كافي، دي بتي ريستورون على البحر، فيها دي بتي ماغازان تري سامباتيك، فيها فين تصوريتو. جي ادوري. مشيت لا انا وخالتي وماما، داك النهار مشى معنا مهدي باسكو كانت عنده الخدمه وضيعها عليه. Mais c'est pas grave. Mais en tout cas c'est une très belle île, surtout pour les بنات. عرفتوا فاش كتوصلوا كتاخذوا واحد لي كوران ديال الوريضات كديروهم، كتاخذوا بيكالات، كتبداو الدورو. زعما تما سي مانيفيك وحق الله. دايره لكم واحد لو ريلز في انستغرام ديالي غير ديال بويوكادا. مي سي ترو مينيون. كدوزو تما واحد النهار فريمون. اون فيت غتكونوا انا بويوكادا نقول لكم ديروها لو 3 ولا لو 4 جور، و ابريفيليجي شي نهار يكون فيه الشمس. استادير ديروا بروغرام انتنسيف فاش يلاه تمشيو، ونهار اللي تحياو فيه تبغيو تشيليو فواحد شويه سيروا لبويوكادا ودوزوا فيها النهار، تغداو تما وديروا الكوتي تما ودوروا على خاطركم، فلاني مع راسكم وخذوا التصويرات داكشي. سي فريمون مانيفيك. هادو حنا سالينا مع لي تروك لي بلوز امبورطون. قلنا ايا صوفيا، توب كابي، موسكي بلو، موسكي سليمان، لو غران بازار، لو بازار ديال لي زيبيس. بوف هذاك البازار ايجيبسيان زعما عادي ماشي شي حاجه. و ليل دي برانسيس وداكشي. دابا فاش تساليو هادشي تقدروا دوزو لا بارتي ازياتيك، ديروا بعدا لو تور في البوسفور. لو تور في البوسفور سي مانيفيك، وكيهزكم الباطو تمشيو واحد 15 مينوت ديال لا ترافيرسي وكتمشيو لا بارتي ازياتيك. تما فريمون واحد الفايبز واحد اخرى، واحد الفايب n'a rien à voir مع la partie. surtout là que tu جالسين في الاولد سيتي بحالي، ça n'a rien à voir. c'est vraiment joli. انا j'ai préféré الاولد سيتي parce que c'est vraiment داكشي الحضاره ديالهم، ولكن حتى لا بارتي ازياتيك زوينه وسميتها كاديكوي. الوغ كاديكوي فيها دو جولي كافي، فيها دو جولي ريستورون، فيها لي ماغازان. كاديكوي en fait la partie asiatique elle est légèrement moins chère que la partie الاخرى، دونك الا بغيتو ديروا دي زاشات د الحوايج تو تما سي لا بون ادريس. دونك فوالا دورو تما غادي يعجبكم الحال وشربوا قهوه وداكشي. الحاجه اللي خصكم ديروها اوسي في الماكله هي حافظ مصطفى. حنا كنا كنمشيو ندوز تقريبا كل نهار وكناكلوا الباكلافا. And we are back to حافظ مصطفى. يلا باكلافا باكلافا باكلافا. داني جدوخ كنجيو عندهم كل نهار نشربوا اتاي وناخذوا باكلافا. فراسكم كل ما مشيت لتركيا انا كنت كنقول لمهدي انا ما ناكلش باكلافا، انا ما عنديش مع داكشي هكاك معسل وحلو بزاف. باش مشيت لتما جوني مونجي تو لي جور كنمشي عند خالتي وماما كنقول لهم باكلافا باكلافا باكلافا، وكنمشيو لعند حافظ مصطفى. فرانشمون سيتي وقالوا لي الناس لا حقا حافظ مصطفى سي بلوس توريستيك، سيري البلايص الاخرين، ولكن انا راه ما خليت فين دقت الباكلافا وما خليت فين شربت الشاي. احسن وحده هي ديال حافظ مصطفى. زعما سي با باسكو معروف ولا سي توريستيك، ولكن فريمون سي لا ميور باكلافا كو جي غوتي تما. خلي لك مادو، خلي لك كاع داكشي دوك لي بتي تروك لوكو ديالهم. حافظ مصطفى سي il est resté pour moi le meilleur first place هو حافظ مصطفى. الوغ واحد الحاجه اللي خاصكم ضروري ديروها لحقاش حنايا سيتي ان دو نو ميور سوفونير هو لو ديني سبيكتاكل في البوسفور بالليل. الوغ كتاخدو مع لوط بون حنايا مع لوطيل ديالنا خدينا لو ديني سبيكتاكل فواحد الباطو اللي سميتو بيريمي. الوغ عقلوا مزيان باسكو هذا فريمون زوين. الا مشيتو تما شوفوا الباطو بيريمي غادي نكتبها لكم هنايا. دونك تما لو ديني اي 50 اورو بار بيرسون، وغندير لكم دي بتي كليب باش تشوفوا ابا سا ريسامبل. اورتاكوي نورمالمون سي جو مي ترومب با. اي هانتوما شوفوا لا فيو مانيفيك. كانون ديما كنعرفوا اسماء، سمحوا لي ولكن انا كندير لكم لا لوكاليزاسيون كيبان. مي جو بونس هنايا سي لا موسكي دو اورتاكوي.
لي ستوري اللي فاش كنت تما سيتي تري تري بيان. بون ايكوتي واش كتمشيو في ان باطو بحال هكا vous attendez pas de la bouffe de ouf, c'est-à-dire ماشي ماكله غاسترونوميك وداكشي, vous allez vraiment plus pour l'ambiance, le spectacle, la tournée du Bosphore, tout ça. Le dîner صراحه c'était très bon, mais c'était عادي جدا, c'était un plat عادي, ولكن vraiment on n'y va pas là-bas pour manger. بحال دابا انا عندي ماما وداكشي خداو du poisson grillé très très bon, انا j'ai pris de la viande مهدي du poulet, c'est-à-dire que c'était très très bon. ولكن c'est pas un truc de ouf, vraiment كتمشيو تما pour le spectacle, pour l'ambiance, pour vous éclater et surtout pour voir Istanbul by night باش تدوروا في البوسفور la nuit, parce que c'est vraiment magnifique. Voilà, et c'est super cool. Alors غتسولوني sûrement là les prix غادي نجاوبكم c'est 50 € حنا ديالنا par personne, خلصناها في لوطيل ومشينا, جات لا نافيت داتنا وجابنا. الوغ الا عقلتو كنت وريتكم كاع هادشي في لي ستوري, وغتلقاوها حتى في لا ستوري لايون عندي في انستغرام. من احسن لي سواغي اللي دوزنا انا ومهدي وخالتي وماما, فرانشمون دازت واعره, حيحنا مع تواركا نيتها بصح, سيتي جينيال. تلاقيت بين ابوني دايوغ تما, سي تو باس بار لا غرو بيزو, مي ان توكا سيتي جينيال. الا مشيتو لتركيا خصكم تجربوا الحمام التركي, باسكو حنايا مولفين بالحمام المغربي, والحمام المغربي سنا غيان افا من الحمام التركي. بدا الحمام التركي ما كيدهنولكش هذاك الصابون البلدي, كيحكولك ديريكت وكيديروا لك الصابون بواحد الطريقه ديال لي بول. فريمون شوفوا, حنايا ما نوصف لكم, ما غنعرفش نوصف لكم كيما داكشي كيعشتو. دونك يفو الي تجربوا الحمام التركي, سي تري رابيد. فط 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 دغيا كتسالي 15 مينوت راك ساليتي. حنا كنكتبوا السوايع في الحمام ديالنا. الوغ او بيان سور دابا الا بقى لكم الوقت تقدروا الا درتو كاع هادشي اللي قلت لكم, زعما راكم فريمون محاربين, تقدروا تمشيو لواحد لو كارتي سميتو بالات. الوغ بالات سي لو كارتي دي زارتيست ديالهم تما, اي سي مانيفيك بور بروند دي فوتو. دايوغ خديت هاد التصويره هادي اللي كتشوفوا دابا, اي لا كارتوني سور انستغرام, vous aviez adoré. اي تما ان فيت كاينين دي بوتي كوميرسون ديال السيراميك, ديال الناس كيخدموا بيديداتهم, كيديروا لو كروشي, كيديروا لي بتي تروك هكا لي فاز اي تو, فريمون سامبا سامبا سامبا. تمشيو تما دورو هكايا فلاني, تخيطوا الدروبه وتشوفوا تما, تاخذوا دي فوتو, اي سورتو تقداو لوكال بوغ الا بغيتو هكايا دي بتي سوفنير اي تو, سي فريمون سامباتيك. خلاص انا ما دويت لكمش على لي مول, باسكو بوغ موا انايا اون بروميير فوا ا اسطنبول, ما خاصش الواحد يضيع الوقت في لي مول وفي لي ماغازان, خاص فريمون الواحد يبروفيتي ان ماكسيموم من الحضاره ديالهم. مي الا صات لكم الوقت نيزيتي با فيغ لي مول. انا جون اي في ان سول, هو لو مول اوليفيوم, سي ان اوتليت, ما لي بري سون كاسي, اي سورتو الناس اللي باغيين داكشي ديال الديكور ديال الدار, جو فو لو كونساي, اوليفيوم مانيفيك. ابخي انايا ما شفتش لي زوطخ مول, دونك عذروني الا كان شي واحد واعر وما قلتوش لكم. كنسمع حتى واحد المول سميتو فينيزيا, كانوا قالوه لي مي زابوني دايوغ, نتوما اللي كتشوفوا هاد لا فيديو. مي ما مشيتش ليه صراحه حيت ما كفانيش الوقت. اي ان فيت اون بريفيري الي فوار لي تروك بحال توب كابي, بحال ايا صوفيا مشينا لها دو فوا, بحال تبقى الدور تما في الاولد سيتي, على انني نمشي نضيع الوقت في المول. فرانشمون سا مانتيريسي با دو تو. ما مشيتش انايا صراحه لاسطنبول باش ندور في لي مول وباش ندير لي ماغازان, مي بلوس باش نعيش معاهم داك شنو نقول لكم, اسطنبول واعره بزاف. الوغ ا سافوار دابا درت لكم واحد لا كاتيجوري ديال حوايج اللي خصكم ضروري تعرفوا قبل ما تمشيو لاسطنبول. اول حاجه هي لي طاكسي. الوغ لي طاكسي تما رخاص ولكن قوالبيه, داكوغ, باش نكونوا متفاهمين. تما لي طاكسي رخاص بحال المغرب, ستادير سنا مثلا الا كنتو غتخلصوا جايين من فرنسا ولا غيجيوكم لي طاكسي فريمون بطاطا. مثلا حنايا كنا كنديرو ان تراجي دو 15 مينوت ب 60 ليره 80 ليره دخل بحال هكا. عاوتاني سا ديبون, مثلا فاش كيكون داك العجقه بزاف, داك لومبوتياج بزاف, كيقدروا يطلعوا عليكم الثمن باسكو ما كيبغيوش يهزوكم. مي اون توكا ديما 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 لي طاكسي خصكم تقولوا لهم لو بري, ولا تحضري معاهم الكونتور, تقول لهم دير الكونتور قبل ما تطلعوا. هادي دو 1 دو دو. ديما ديروا الجي بي اس في التليفون, ما ديروش الغلط تمشيو بلا رومينغ. عافاكم جايز, ديروا الرومينغ, ديروا الانترنت في التليفون, عاد سيروا صافروا باش بعدا كتبقاو ماشي مقطوعين على العالم. هادي دو 1 و دو دو. كتقدروا ديروا جي بي اس. دابا حنايا كنا اون فوا كنطلعوا مع الطاكسي, حنا اللي كنديروا له الجي بي اس فين بغينا نمشيو, باش كومسا ما يبقاش يدورنا, باسكو كاينين دي جون اللي كيشدوا الطاكسي واوليو باش يدير ليهم لو تراجي ديال 5 مينوت كيدورهم لا فيل كامله باش يتخلص كتر. اي سا سي با اونيت. دونك بوغ ايفيتي بحال هادشي
الجي بي اس لا نافيت. الوغ بعدا فاش كتوصلوا في لايروبور حنا وصلنا لايروبور جديد اي هو على ساعه ديال الطريق من الاولد سيتي فين كنا من سونتر فيل اسطنبول. دوكو انا خالتي elle avait négocié une navette مع لوتيل c'est-à-dire تجي une navette ديال لوتيل تهزنا وتدينا. مي فاش وصلنا on était tellement fatigués وبقات ديك لا نافيت كتسنى لي زوت باساجي اللي جايين باش تجيو من لوتيل. كون a décidé de prendre un taxi تما un taxi VIP ولا ما عرفتش داكشي ب 50 اورو. دونك جاتنا 25 اورو شاكا هو اللي بدانا من لايروبور حتى لوتيل فين كنا. فرانشمون سيتي بيان سي ان طاكسي كبير بحال ان فان هزنا كاملين ودانا. عاوتاني ان تريك اسيي دو بروندر لوتيل بالسبا. تما كاينين بزاف ديال لي زوتيل فيهم لو سبا انكلو باش كومسا كل نهار تقريبا تدخلوا ديروا السونا والحمام تركي وداك الفابوريوم وداكشي. فرانشمون عرفتوا فاش كدوزو نهار كامل كعيط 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 لو سوار كتدخلوا لداك السونا وداك الفابوريوم عرفتوا كترتاحوا اي سي انكلو. دونك اوتون بروفيتي حاولوا تشوفوا ان اوتيل بالسبا inclus. Et aussi petit déj turkish inclus. ماشي petit déj continental guys. الا مشيتو خديتو في اسطنبول اون بلوس ان اوتيل اللي كيدير غير petit déj عادي فريمون فرانشمون سا ما كاينلاش كاع تمشيو باسكو لو petit déj turc c'est un truc. Il faut le faire, il faut le manger chaque jour. Tant que vous êtes là-bas, franchement, c'est comme كل نهار تفطروا turc parce que c'est trop bon. و باش تدخلوا معاهم حتى نتوما في داك الحضاره ديالهم محشومه في ديك لا كولتور ديالهم. ايسايي دو تروفي ان اوتيل مثلا الا ما مشيتوش لدوسو دوسي شوفوا ان اوتيل اللي فيه هاد لو بوتي ديج ترك. عاوتاني واحد الحاجه مثلا بوغ الناس اللي غيبغيو يمشيو لنفس لوتيل ديالي انا راه كاينين شي 4 تاع لي دوسو دوسي. سيرو دوسو دوسي اولد سيتي اللي كاين فاتح دوفون ايا صوفيا هذا لا ستاسيون ترام ديال سلطان احمد. اي دايوغ en parlant de tram ناري هاد لا فيديو جات طويله عييت من الصباح وانا نبلبل ولكن سي بور لا بون كوز. تنقلنا تقريبا غير بلي ترونسبور اون كومون ترام المترو والبوس. صراحه سيتي جينيال زعما ما تأدبناش بالعكس. يعني جو كونساي دو با بروندر لي تاكسي. خذوا لي تاكسي غير بالليل الا تقدا ترام ولا الا كنتو شاريين شي حاجه متقلين بها ما تقدروش تاخذوا بها البوس ولا الترام. مي باش تدوروا مزيان خذوا عاودي لي ترونسبور ان كومون. حرام تاخذوا الطاكسي خذوا الترام وتساراو وسمعوا الناس كتهضر بالتركيه ودويو معاهم وخلقوا معاهم السعاده. راه ديال حلاوه السفر. ديرني تريك افو دير بون افون ديرني تريك هو نصيحه هي حاولوا ان ماكسيموم انكم تاكلوا لوكال باش فاش ترجعوا للمغرب ما يبقاش فيكم الحال وباش تعيشوا ديك لا كولتور ديالهم ان ماكسيموم. مونجي لوكال كلوا غير ماكله تركيه. وانا راني جو كومبرون با الناس اللي كيقولوا الماكله ديال تركيا خايبه. سي ترو بون ما يمكنش انا ما تنفهمكمش. الوغ سوا ما اختاريتوش لي بون بلا في لاكارت سوا مشيتو لشي تركيا اللي انايا ما مشيتش ليها باسكو سي امبوسيبل. كاع الماكله اللي كلينا فاش مشينا لتما سيتي ديليسيو c'était trop bon. Donc انا ce que je peux vous conseiller c'est vraiment de manger local. عندهم واحد اللحم واحد الكفته واحد البوراك واحد الغوزلم واحد trop bon. Et voilà ça fait les amis. اخر conseil اللي نقدر نعطيكم هو انهم ديروا ان très bon programme. préparez le programme. انا غادي نوريكم ما عنديش التليفون الاخر هنا ولكن كنا دايرين lundi طان mardi طان mercredi طان vendredi طان. كنحاولوا ان ماكسيموم اننا نبقاو في اطار داك البروغرام اللي حنا درنا باش نقدروا نبروفيتيو ماكسيموم. باسكو الا ما درتوش بروغرام بقيتو غير كتخربقوا من هنا لهنا راه فوزالي با بروفيتي. خاصكم مثلا الا كنتو غاديين بوغ اون سيمين ولا 10 جور ولا 15 جور تعصروا بابا هذيك 10 جور ولا 15 جور فهمتوا. داكشي علاش سي très important انكم تورغانيزاو ديروا ان بروغرام تحاولوا تتبعوه باش ما يبقاش فيكم الحال فاش ترجعوا من لي فاكونس. وصافي هادشي اللي كاين. جيسبر انه لا فيديو تكون عجباتكم تكونوا دوزتوا وقيته زوينه معايا. جيسبر ما نكون نسيت والو. سي vous avez des questions n'hésitez pas à me les poser في لي كومونتير. انا نحاول نجاوب قدر المستطاع. انكم عارفين اسطنبول مشيت لها غير مره واحده مازال ما حافظاش بحال جيبي ولكن جيستيم كو جي في بلان دو تروك باسكو جي يو لا شانس انني مشيت مع خالتي اللي كانت عارفه دوكو وراتنا وقدات لينا البروغرام وكان هاتي كتقولنا كنقولوا لا خالتي عييت كتقول لي حتى تمشي للمغرب وعياي يلا يندورو. مي صراحه فرانشمون سيتي لان دي ميور فواياج اللي درت. لا انا لا مهدي انا ادوري
Et du coup voilà, je vous fais des bisous ou je vous dis à très vite Inch'Allah pour une nouvelle vidéo sur le canal d'Yali. Bisous, bye bye.